Bon، السلام عليكم خوتي. Bon، كيما راكم تشوفوا في هذا الفيديو، كاين بزاف ناس راح تكون تعرفني وتعرف الحالة تاعي، بصح كاين ناس ما تعرفش الحالة تاعي. راني رايح نعاود باختصار، نعاود الحالة تاعي هكذايا. كيما يقول لك، انا انسان مصنف عائلة بدون مأوى منذ فبراير 2017. هاك انا عندي اربع دراري هامل، كيما راكم تشوفوا فيهم، هامليك، كيما راكم تشوفوا فيهم، هامليك اربع دراري، الصغير فيهم في عمره شهرين. يا خوتي، انا راني في ديدوش مراد، راني في ديدوش مراد، هاي ها راني في ديدوش مراد، راني عادي في ديدوش مراد. هاي ليك، دوك نوريكم البلاصة انا اللي نريح فيها ونبات فيها بيا بمرتي بولادي هكذايا. دوك نوريها لخوتي، وماذا بكم الله يرحم والديكم، الفيديو هذا لازم له هاشتاغ، لازم يوصل، لازم يوصل. هاي هاد البلاصة هادية، هاد البلاصة انا نبات فيها، انا نبات فيها بيا بمرتي بولادي، نبات هنا في هاد البلاصة. هاي ها هاي هاي ليك، ها عند الباب تاع la fac centrale، ها في ديدوش مراد. ها الناس رايحة جاية عليا، راكم معايا؟ صح، كاينه حاجة، كاينه دولة راهي تحاوز فيا، la police راهم يحاوزوا فيا، يضلوا يحاوزوا فيا. ما تريحش هنا، بدل بلاصة، روح تخبى. وين نروح نتخبى؟ ولا باش ما نبينش بسياسة التهميش اللي راهي صاريه في الجزائر ولا وشنو؟ انا انسان راني مهمش، انا هذه هي البلاصة اللي راح نريح فيها. ما حبوش يفهموا بلي انا انسان ما عنديش وين نروح، انا انسان ما عنديش وين نروح، ما عنديش وين نروح هكذا. يا خوتي، الله يرحم والديكم، الله يرحم والديكم، الله يرحم والديكم، بارطاجيو لنا هذا الفيديو ال maximum، شتو ال maximum، ال maximum، ال maximum، ال maximum. انا انسان ما عنديش وين نروح، انا انسان بات في هذه البلاصة، هذه البلاصة اللي راكم تشوفوا فيها مورايا، بيا بمرتي بربع دراري، بيا بمرتي بربع دراري. هاملي هذا الكبير اللي راكم تشوفوا فيه وثلاثة الاخرين هاملي هاملي هاملي، راكم تشوفوا فيهم خوتي، هاملي هاملي. راكم تشوفوا خوتي هكذايا. انا كون جيت ما انا كون يجوا لهنا ويلقاو وحده لابسه ال mini، madame ما لابسه ال mini، ما يهضروش معاها، ما يهضروش معاها. بصح انا يهضروا معايا، parce que علاش؟ انا انسان زوالي، انسان مزوج، عندي اربع دراري، نخاف على ولادي، نخاف على مرتي، ما نقدرش، ما نقدر، تقدر تبان لهم ماشي قادر عليها. هاكو معايا هكذا. كون جات madame بال mini ما يهضروش معاها. صحاب ال bricolage لهنايا دايرين حاله في الليل، هنا صحاب ال bricolage دايرين حاله، ما يهضروش معاهم. علاش؟ parce que هذوك يعطوا لهم بال100 بال200، يفليكسيو لهم، يشروا لهم الدخان، يشروا لهم les sandwichs. هاكو معايا، هاكو فاهمين الحكاية وين راهي. انا انسان زوالي، انا ما نمد والو، انا نبيع الماء، انا انسان نبيع الماء، نبيع قرعه تاع الماء، نبقى الماء صغير نبيع الماء، انا هاد البلاصة نبيع فيها الماء هكذا. خوت الله يرحم والديكم، انا انسان زوالي وانا اخوكم لوجه ربي، ماشي لوجهي انا، لوجه ربي والملائكة اللي راهم معايا. بارطاجيو لنا الفيديو هذا ال maximum، شتو ال maximum، ال maximum، هاشتاغ كاع كتبوها، اللي يلحق عنده الفيديو يدير ما خاسر والو، يكتب هاشتاغ حالي مطلق، هاشتاغ حالي مطلق، هكا باش تبان سياسة التهميش والحقره اللي راهي صريح. راني نقول لكم كون جات madame لابسه ال mini مريحه هنا، والله ما يهضروا معاها، والله ما يهضروا معاها. هكا خالتي، بارك الله فيكم ويعطيكم الصحة، وما تنساونا بارطاجيونا وهاشتاغ حليم. الله يرحم والديك، الله يرحم والديك.